روح روح امشي. عطيونا 10%. هذه رسالة اللي يقرا يفهمها واللي ماهوش قاري يفهمها والكبير يفهمها والصغير يفهمها. اعطيونا 10%، ما تخليوناش نرخصوا في كبرنا. انا في عمري 56 سنة راح نرخصوا في كبرنا، شعورنا بويض، ما لقيناش واش ناكلوا باه نداويو. partagez يا مهند. 10% وفي الامان وخليونا نحكموا ديارنا. partagez اخوتي، partagez وخلي الناس تسمع. ها هو المطلب تاعنا، اعطيونا 10% ويرحم والديكم، وان شاء الله تروحوا للجنة. ان شاء الله تروحوا للجنة وحنا نروحوا للنار. اعطيونا 10%. ايه حقك ما تحاول حتى واحد يا راشد، ايش بيك هذا؟ ايه حقك هذا تحاول في الناس هذا. عيب والله العظيم، عيب والله عيب. والله العظيم. السلام عليكم، انا اسحاق عقرة كمشطوبين وعسكريين سابقون. خدمنا العشريه السوداء، نديو حقنا. قدموا هنا. الناس نسلكوا هنا. والسلام عليكم. حليم. التسوية حق مشروع. التسوية حق مشروع صحيح. صالح. التسوية راهي حقنا خوتي. هذا ما حقنا. يمين. اعطيني حقي كمحارب. اعطيني حقي كمحارب. ما تجيش تشوف نحكم داري، حقي وحق ولادي وكرامتي. برك اعطيني حقي نحكم داري، كاين زوج كلمات. السلام عليكم. وكاينه حاجة كلمة برك، انتم ما proposيتو علينا حتى شيء، و proposer علينا كاينه حلول، proposيو علينا حلول وحنا نقول لكم هيه ولا لا. انتم ما proposيتو لا والو، هات الدواسه دير هذيك دير هذيك وخليتونا في البلوك في الموجه، ما جيتنا جايبتنا ما فهمنا لا من ريسنا لا من رجلينا، و proposيو انتم علينا واش كاين وحنا نقولوا لكم. سمير. رسالة للسلطات المعنية، حنا المشطوبين 92 2011 الاخر. هيا ذاك واحد.